الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم سيسات مطبخ ام نزار. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم هي دي كورني اللي غنديروهم مالحين بطريقه سهله وبعجين اللي كيجي اكثر من رائع، واللي بزاف منكم جربوه هو العجين ديال اللبن السحري الرائع، وايضا بحشوه اللي كتجي اكثر من لذيذه ومختلفه، يعني مذاق مميز، واللي ممكن يعني تديروها لاي يعني تعمروا بها اي معجنات بغيتو، مثلا بطبوط هكذا دي توست، تعمروا يعني ديروهم من الفوق. فاي حشوه كتبغيو هكا في الاخر ديروها بارده، يعني حشوه اللي ما تدخلوهاش الفرن، فممكن انكم تستعملوها، ففعلا كتجي لذيذه بزاف. فخليكم معايا نشوفوا اول شيء العجين اللي ديجا انا شاركته معكم، غادي نخلي لكم مقطع من الفيديو، وايضا نشوفوا الحشوه. اذا كنحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق الابيض الفرص اللي هي ربعه، كنضيفوا ليه واحد الرشه ديال الملح، وكنضيفوا ليه الزبده. فهنا كنضيفوا 125 غرام ديال الزبده اللي تكون بحراره المطبخ، كنقطعوها لقطع. فهنا الزبده اللي كنستعمل من اصل حيواني، يعني الزبده ديال الاكل خاصه بالاكل. نبداو نخدموا الزبده مع الدقيق ديالنا، يعني حتى كيدخلوا مع بعضياتهم كنخدموهم مزيان. هادشي هنا علاش قلت لكم ان الزبده خاصها تكون بحراره المطبخ باش نقدروا اننا نخدموها. هنا بعد ما خلطنا الزبده والدقيق مزيان، كنبداو نضيفو في اللبن. فهنا اللبن ماشي الحليب وانما اللبن، كنبداو نضيفو تدريجيا، وحنا كنجمعوا الخليط ديالنا. فالخليط ما كندلكوش اولا العجين ديالنا ما كندلكوش، فقط كنجمعوا حتى كنحصلوا على عجين متماسك. بعد ما كنجمعوا الخليط كنرشوا الطاوله ديالنا بشويه ديال الدقيق وكنسرحوه مزيان. فهنا يعني اللبن كيضيف له يعني واحد النسبه ديال الدهون للعجين ديالنا اولا الدقيق ديالنا، ايضا كيعاونوا بحال يعني كيعاونوا في التخمير، فكيعطي واحد الفيوطاج رائع. فهنا غادي تشوفوا الطريقه باش نحصلوا على داك الفيوطاج ديال العجين ديالنا. كما قلت لكم كنطلقوه بالمندلك مزيان، ثم كنطويوه على 4 كما كتشوفوا الان في الصوره على هذا الشكل، وكنلفوه في بلاستيك غذائي مزيان، وكنحتفظوا به في الثلاجه على الاقل واحد نص ساعه. الا كان اكثر كان افضل. الا كنا ما غاديش نستعملوه، يعني بغينا غير نحضروه ونخليوه مده اطول، كنديروه في المجمد. الوقت اللي كنبغيو كنجبدوه كنخليوه حتى كيطلق مزيان، وكنشكلوا الفطائر ديالنا اولا لي شوسون ديالنا. بعد ما خليت العجين ديالي ارتاح مزيان، فهنا كنرش الطاوله ديالي بشويه ديال الدقيق وكنبسط العجين. فكنحاول نبسطو شويه رقيق. كناخذ هنا اي قطعه يعني عندكم، يعني جراره، الا كانت عندكم قطعه كتقدروا تقطعوا بها شرائط كثيره بحال هذه، فاستعملوها. ما عندكمش ممكن غير جراره او قطعه ديال البيتزا وكتقطعوا شرائط صافي. وكناخذ هكذا الشريط ديالي وكنلفو. عندي انا هذا القالب ديال يعني الكورني، فممكن اللي ما عندكمش كتاخذوا ورق اولا بابي الومنيوم وكتشكلوه على شكل كورني وكتستعملوه، يعني راه كيعطي نفس النتيجه. عندكم هاد القوالب فاستعملوها. هنا يعني ما كنحتاجوش اننا ندهنوهم انه ما كيلصقوش، وايضا يعني العجين ديالنا فيه الزبده، ف يعني من بعد ما كيطيبوا فكيتفكوا لينا بسهوله. كنبدا نلف، نحاول انني يعني الشريط نديرو على اخر ملي كنجيب الدوره، فما نديرش العجين على العجين باش ما يجينيش غليظ، فكنديرو في الحافه. من بعد غادي نضغط عليه شويه وغادي يثبت مع العجين اللي الاخر. فكنمشي بهذا الشكل يعني حتى كندور على هذا القالب ديال الكورني كامل، وغادي نبقى مستمره يعني حتى كنكمل هاد القوالب اولا هاد العجين ديالي كامل. هنا كناخذ يعني البيض، غادي ندهنهم بالبيض. فاستعملوا هكذا بانسو، انا عندي هذه غنستعملها. فوضع البيض لداخل وغادي نبدا ندهن بهذا الشكل، يعني كندهنها كلها. هنا الا كنتو استعملتوا ورق الالومنيوم فغير قلبوها، يعني الورق الالومنيوم يكون من التحت، يعني تحطوها ودهنوها باش تجيكم سهله. انا هنا هذا القالب مع خاوي من الوسط غنقدر نهزو هكذا باش نقربوا لكم الكاميرا تشوفوا. صافي كنبقى مستمره كندهنهم وكنرشهم. فعندكم الاختيار، ممكن تخليهم كيف ما هما. انا غادي ندير يعني تشكيله، غادي نخلي وحدين كيف ما هما، غادي نرش وحدين بالزنجلان الابيض، غنرش الاخرين بالزنجلان العادي، وغنرش بالخشخاش.
فليكم الاختيار بالاشياء اللي متوفره. كما شفتوا يعني هنا في الانيه ديال الفرن فكنصفهم بهذه الطريقه هكذا باش كيطيبوا وكيبقى الشكل ديالهم اولا محافظين على الشكل ديالهم. غادي نوجدوا الحشوه ديالنا دابا. فعندي قطع ديال الدجاج اللي ضفت لهم زيت الزيتون، ضفت لهم ايضا لا موطارد الونسيان، الا ما عندكمش ممكن تستعملوا موطارد عادي، ثوم بودره، عصير ديال الحامض، وايضا الملح ورشه ديال البزار. كنرقدهم هنا في هاد لاصوص مزيان. وهنا من الافضل الا كان عندكم الوقت تخليهم شويه مرقدين، يعني قبل ما تحضروا هاد العجين ديالكم توجدوهم هما الاولين وتخليهم كيترقدوا اولا كيتشربوا داك التوابل. هنا كما كتشوفوا عندي في الفرن هاد لي كورني ديالي كيطيبوا. فبعد ما كيبداو يعني كيشدوا راسهم كيتحمروا كنحاول انني نعسهم باش بقاو نقلبهم باش يتحمروا من الجهات كامله. بعد ما كنخرجهم راه كيتزالوا كما قلت لكم من هاد القوالب ديالهم بسهوله، فقط الا كان داك الراس يعني كاين اللي كيتزالوا بسهوله وكاين اللي كيكون داك الراس قايسه على العجينه، ففقط هكا سكين بالراس ديال السكين كتحاولوا انكم تحيدوا ومن بعد كيتزال لكم بسهوله. كنبقى مستمره يعني حتى كنزولهم كاملين. صافي هنا من بعد ما يعني الدجاج ديالي خليته ترقد وطيبته، فكنطيبو في هذيك لاصوص ديالو. كناخذ هاد القطع ديال الدجاج وكنطحنهم، يعني كنطحنهم في الطحانه وكنحتفظ بديك لاصوص اللي طابوا فيها على جنب. كنكب هاد الخليط ديالي هكا في بول اولا في طبق، وغادي نضيف ليه اضافات اللي غادي يزيدوا ينسموا لينا هاد الدجاج ديالنا. فكنضيف هنا خيزو كما شفتوا حكيتو رقيق، وهنا ضروري من هاد القضيه انكم تعصروه من داك الماء ديالو باش يعني ما يطلقش لينا الماء في الحشوه. وهاد الاضافه ديال الخيزو بهذه الطريقه فكيعطي واحد القرمشه لذيذه في الحشوه ديالنا. نضيف ايضا هنا لا سيبولات، طبعا الا متوفر عندكم مقطع حتى هو قطع صغيره. وهنا كاضافه ايضا عندي سوريمي وعندي لي كورنيشون. هنا الا عندكم لي كورنيشون ضيفوهم كيعطيو حتى هما مذاق، الحموضه ديالهم كتعطي مذاق مميز في هذه الحشوه ديالنا. ما عندكمش ديروا زيتون اخضر حتى هو هكذا من الافضل تقطعوه رقيق اولا طحنوه. فهنا كنطحنهم انا يعني هكذا كيكون افضل. كنضيف هنا واحد المعلقه ديال اي جبن عندكم، جبن ابيض طبعا ما يكونش حلو. هنا الا عندكم ما عندكمش ممكن تضيفوا حتى معلقه ديال لا مايونيز. كنضيف واحد 2 معالق ديال ياغورت طبيعي، وكناخذ من الصلصه اللي طيبت فيها الدجاج وكنضيفها. فكتجي يعني كتكون بنينه هاد لاصوص، ويعني فيها داك اللوغو ديال الحموضه اللي الحمض اللي ضفنا فيها. وكنخلط هاد المكونات مع بعضها مزيان. هنا ممكن تضيف واحد المعلقه ديال الهريسه، انا على الدراري ما بغيتش نضيفها. كنضيف ايضا شويه ديال المعدنوس، سواء معدنوس مقطع رقيق او لا الا عندكم مجفف ضيفوه. ايضا غادي نضيف واحد رشيشه ديال الحبق حتى هو مجفف، عندكم طري ممكن تضيفوه. الا ما عندكمش هنا الحبق ممكن ديروا واحد رشه ديال الزعتر حتى هو كيجي لذيذ. كنخلط هاد الحشوه مزيان يعني مع بعضها. وهنا راه الملح يعني ذوقوه كيبقى على حسب الذوق ديالكم. صافي كنبدا ناخذ هاد لي كورني ديالي وكنبدا نعمرهم بالحشوه. فهنا الحشوه نحاول انني ندخلها يعني بالجهه الاخرى ديال المعلقه لداخل باش تجي هكذا يعني معمره ديال الكورني، ما يجيش عامر هي من الفوق وخاوي من التحت، دونك باش يجي عامر كامل على هادشي. وصافي كنبقى نعمر يعني حتى كنعمر الكورني كامل، كنمشي بهذه الطريقه وكنبدا نزين. فهنا غادي نزين بالجبن محكوك، وكنرش الجبن شويه ديال لاسيبولات اولا معدنوس اولا يعني الحار، يعني هكا فلفله حاره مجففه اللي كتكون يعني كتكون كتبان هكاك مجففه حاره، يعني اللي كيبغيو الحار وما درتوش في الحشوه ممكن ترشوه من الفوق. وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال لي كورني. اذا هذا الشكل النهائي ديال الكورني ديالنا كما كتشوفوا كيجي رائع جدا ولذيذ ومقرمش، يعني العجين ديالو كيجي مقرمش. ايضا حشوه من اروع ما يكون. كيف ما قلت لكم ممكن تعمروا بها مجموعه ديال هكذا البطبوط دي ميني باغيت اولا اللي ممكن يعني تحمروهم في الفرن وتعمروا بهم، فممكن تمشي لكم في مجموعه ديال الوصفات. وايضا بالنسبه للعجين
طبعا راه بزاف منكم جربوه اللي كيجي رائع، ممكن تحضروا به لي شوسون بيتزا، فكيجي يعني على شكل العجين مورق وايضا كيجي مقرمش، فكيمشي وكما شفتوا يعني ساهل في الخدمه ديالو. مثلا في هذه المعجنات ديال لي كورني وهكذا فكيتشكل لينا بسهوله لانه كيجي العجين ديالو واقف بحال العجين مورق. فنتمنى هاد الافكار تعجبكم وتجربوها، والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.